إن قالوا الأرزي مين نحن جبالها، إن قالوا الأرزي مين نحن جبالها، إن قالوا العروبي مين نحن هلالها. إن قالوا الأرزي مين نحن جبالها، إن قالوا العروبي مين نحن هلالها، والموهب من قلوبنا شلالها، طلبت كرمنا وأخذت استقلالها، والموهب من عقولنا شلالها، طلبت كرمنا وأخذت استقلالها. زغلول روح وجيب كتب الآلهة، وسجل لزين شعيب كلمة قالها. إن مادت عواميد السماء، إن مادت عواميد السماء وجبالها، وغابت وغاب القمر والشمس كروا إحبالها. إن مادت عواميد السماء وجبالها، وغاب القمر والشمس كروا إحبالها، وهزت الأرض وزلزلت زلزالها، والناس دفنت حالها في حالها، وما ضل إلا مهرتي وخيالها، بلط الشرق والغرب تحت خيالها. ارجع بخلي النسل يخلق عن جديد، وحوا تجي تبرم على رجال. زغلول روح وجيب كتب الآلهة، وسجل لزين شعيب كلمة قالها. إن مالت عواميد السماء وجبالها، وجاب القمر والشمس كروا حبالها، وهزت الأرض وزلزلت زلزالها، والناس دفنت حالها في حالها، وما ضل إلا مهرتي وخيالها، بلط الشرق والغرب تحت خيالها، وبرجع بخلي النسل يخلق عن جديد، وحوا بيجي تضرب على الله الخلق آدم خلق حواء معه، قال لهم بفردوس النعيم تمتعوا. الله الخلق آدم خلق حواء معه، قال لهم بفردوس النعيم تمتعوا، ومن كل تفاحة كيلو تا تشبعوا، عشر باللي محرمة لا تطمعوا. كتر النساء لو للرجال بينفعوا، مكان بالجنة اللي عليها بيطلعوا. رب السما لما لآدم أبدعوا، غير ضلع واحد ما سحب من أضلعه. يا أبو علي للخير للشر بالخير دعوا، يا أبو علي للشر بالخير ارجعوا، وعليك لا تخلي الحبايب يدعوا. حش كل ما فستان حرمي تشعوا، تلحق خياله من بعيد وتتبعوا. يا أبو علي للشر بالخير ارجعوا، وعليك لا تخلي الحبايب يدعوا. حش كل ما فستان حرمي تشعوا، تلحق خياله من بعيد وتتبعوا. لا يغشك كثير. النسل اللي عليه اسفت لا يغشك كثير، وتفرش على دربه شراشف من حرير. لك هيدا نسل اصله ابن مجرم خطير، كرمال تفاحة رمانا بهالمصير. قبل غضب نوح النبي ودق النفير، وغرق بطوفان المفتح والضرير. ولو ما عصى موسى بموكبكم تصير، فرعون بعده رب جالس عالسرير. وعيسى المسيح المثل زنبق غدير، جسمه انصرف من الناس ما فيهم ضمير. ولو ما نبينا يحارب بسيفه القدير، بقيت الصحراء بادي وعنز وبعير. لك وهيدا انا ذات المبشر والنذير، يعني مثل ما بفتكر لازم يصير. اتركني تقطع نسل كل شط قمر، وتيأس مترابات لبنان الكبير. زغلول زغلول لا تفكر على كيفك تطير، ما عرفت حالك واقع بمشكل خطير. النسل اللي عليه اسفت لا يغشك كتير، وتفرش على دربه شراشف من حرير. هيدا نسل اصله ابن مجرم خطير، كرمال تفاحة رمانا بهالمصير. لك قبلي غضب نوح النبي ودق النفير، وغرق بطوفان مفتح والضرير. ولو ما عصى موسى بموكبكم تصير، فرعون بعده رب جالس عالسرير. وعيسى المسيح اللي بحسبه الرب الصغير، جسمه انصلب من الناس ما فيهم ضمير. ولو ما نبينا يحارب بسيفه القدير، بقيت الصحراء بادي وعنز وبعير. وهيدا انا ذات المبشر والنذير، يعني مثل ما بفتكر لازم يصير. اتركني تقطع نسل كل شط قمر، ولا يا عروق زين شعيب عالخوف علي، ويا دنيا الإلهام بمواج غرقي. يا نجوم ظل الهون والباب الطرقي، وتعلمي منا الحقيقي، ومش كل شي بيقول زين تصدقي. يا ابو علي حلك لصفي ترتقي، وما تضل هيك معوكر الجو النقي. بعصر المضى كنا المشاكل نتقي، ونقلها للشمس بالليل شرقي. وبعصرنا ما في حدا قدك شقي، 12 مرة تزوجتن وعامل دقي. وبعصرنا ما في حدا قدك شقي، 12 مرة تزوجتن وعامل دقي. افريقيا امريكا ارض السقي، ارض البحر بخلايفك عم نلتقي. نص اللي ندعو العالم من خلايفك، وقف بقى وخلي لنا النص البقي. يا ابو علي حلك لصفي ترتقي، وما تضل هيك معوكر الجو. إسماعيل. بعصر المضى كنا المشاكل نتقي ونقلها للشمس بالليل شرقي، وبعصرنا ما في حدا قدك شقي. 12 مرة تزوجت وعامل تقي، بأمريكا بأفريقيا بأرض السقي بأرض البعل بخلايفك عم نلتقي. نزل اللي نزعوا العالم من خلايفك، وقف بقى وخلينا نقص البقي. قديش حلوة عفروخ المرجلي يتقسموا نصهم إلك نصهم إلي. لك قديش حلوة عفروخ المرجلي يتقسموا نصهم إلك نصهم إلي. أولادي أنا أشبال عم تغلي غني، وأولادك صغاري خرج الترغلي. قديش حلوة عفروخ المرجلي يتقسموا نصهم إلك نصهم إلي. ولادي أنا أشبال عم يغلوا غني، وولادك صغارين خرج الترغلي. ولبنان أرضه أرض طفل مدللي، لبنان أرضه أرض طفل مدللي، أرض ب10,000 كيلو مرسملي. ومن أجلها حتى الحقيقة تنجل، ولا معتلي يقدر علينا يعتلي. لقد أفريقيا بخلف أولاد مشكلي، أمريكا بزرع حبوب مغربلي، بالصين باليابان بديار البلي، نار الجحيم بجنة الرب العلي، احضر الافرم على الحرير المخملي، خلي الطبيعة بعد مني أرملي، لا تصبح على اسم لبنان الكبير مليار كيلو متر دولة. رح أعيدها، رح أعيدها بلمعة سيوف النكل، ويا أرض جوعي ومن ضحايانا كلي. رح أعيدها ويا دروع زينة تبكل، ورف رش القوافي منقطة ومشكلي. قديش حلوة عفروخ المرجلي يتقسموا نصهم إلك نصهم إلي. أولادي أنا أشبال عم يغنوا غني، وولادك صغالي الخرج الترغلي. ولبنان أرض وأرض طفل مدللي، أرض ب10,000 كيلو مرسملي. من أجلها حتى الحقيقة تنجلي، ولا معتلي يقدر علينا يعتلي. بأفريقيا بخلف أولاد مشكلي، بأمريكا بزرع حبوب مغربلي، بالصين باليابان بديار البلي، نار الجحيم بجنة الرب العلي. رح ضل افرم على الحرير المخملي، وخلي الطبيعة بعد مني أرملي، تا تصبح على اسم لبنان الكبير مليون كيلو متر دولة. يا ابو علي كفيك خل اوجع دمي، خون الامر عن جد مش عن ولدني. ما في كنيسة بتقبل ولا ميداني، بقضي العمر جهل وزواج وميداني. اولادي انا خمسي وشحم قلبي فدي، تقدرت قدمتن رجال الموطنين. عيدها كرامة عبير السوسني، وخلي البلابل على الغصون مخرسني. اوف ولادي انا خمسة وشحم قلبي فدي، تقدر قدمتن رجال الموطني. اولادي انا خمسة وشحم قلبي فدي، تقدر قدمتن رجال الموطني. ولا تظن من كتر النساء والشيطني تقدر بكتر النسل تعمل سلطني. شوف الأرانب خود عنهن بيني، مثلك لهن دولة وطريقة معينة، بخلفوا 50 مرة بالسنة تحت الأرض ما بيقشعوا النور السني. نفترض انه الخليفة هيني بالمسؤولية في صعوبة مبينة. اليوم العصر بده شباب مأمني بالعلم بالمربى بمساكن تنبني، مش خلف وزت ولا تسأل شو بني وتجني عغيرك مثل ما بيك جني. ولبنان يلي ملنا عنه غني صغير بأرضه وبكبر نفسه غني، وكله 3 ملايين كيلو بين، كله 3 ملايين نسمة بينسمى وبعظمة الغياب محتل الدنيا. هلا علق زغلولكم يا شاهدين، لا شاهدين يا شايف ولا شاهدين. هلا علق زغلولكم يا شاهدين، لا شاهد يا شايف ولا شاهدين. هالغايبين اللي عن وطننا غايبين، بتقدر تقل منين اصلهم يا فطين؟ هالغايبين اللي عن وطننا غايبين، بتقدر تقل منين اصلهم يا فطين؟ هو اخوتي من ارض لبنان الحزين، مني وفيي وعالكعك من هالعجين. هو اخوتي من تراب لبنان الحزين، مني وفيي وهالكعك من هالعجين. بيتزوجوا وبيخلفوا بتاني عرين، لا عاملين خوارني ولا مرهبنين. لك مش عيب بجنود الاجانب تستعين، مش عيب بجنود الاجانب تستعين وتخلق تبارك نسل زين العابدين. مش عيب بجنود الاجانب تستعين وتخلق تبارك نسل زين العابدين. وبتقول بدهن مدرسة ومعلمين، وبدهن ثياب وأدوية، وبدهن طحين. قال المثل كلمة بتاريخ السنين، ومن كلمته ببقى على أولادي أمين. الطفل اللي بيخلع رزقته بتخلع معه، ما أنت أكرم من إله العالمين. اذكرت الارانب ليش يا لحم بعجين؟ لك اذكرت الارانب ليش يا لحم بعجين؟ مش ارنبي نحنا جناب ارنبين. الغايبين اللي عن وطننا غايبين، بتقدر تقل منين اصلهم يا فطين؟ هو اخوتي من تراب لبنان الحزين، فينا ومنا وهالكعك من هالعجين. بيتزوجوا وبيخلفوا بتاني عرين، لا. مدربين يحموا وطننا عالشمال وعاليمين، وبتعول بدهم مدرسة ومعلمين، وبدهم ثياب وأدوية وبدهم طحين. قال المثل كلمة بتاريخ سنين، ومن كلمته ببقى على أولادي أمين. الطفل اللي بيخلع رزقته بتخلع معه. أكرم من إله. الغياب بالنسبة لهالكون الفسيح قلال العدد، بس العقل فيه رجيح. وعسيرة الرهبان هوني حط زيح، ووقفوا عن درب الحقيقة لزيح. الرهبان لو يتزوجوا عن هالريح كان نسلهم عبى الدنيا، وهيدا صحيح. رضيوا يعيشوا على العبادة وعلى المديح، تيحيدوا العالم عن الدرب القبيح. والرب يلي منعرف كتابه صريح، ما قالك تخلف وتقعد مستريح. والرب يلي منعرف كتابه صريح، ما قالك تخلف وتقعد تستريح. قالك اهتم وطوف النبع الشحيح، وعالشغل اغدي قبل ما الصايح يصيح. ومريم العذراء لابنها داوى الجريح، وخلى الضرير يشوف ويقوم الكسيح. لو عارف قدر النسل انه مليح، وبيقدر يقيم العديم من الضريح، كانت مأكد من طهارة قلبها عطيت لشعب الأرض أكثر من مسيح. زغلول زغلول حواء وآدم شو بيطلعوا؟ زغلول حواء وآدم شو بيطلعوا؟ حرمة ورجل لو ما البنين توزعوا. زغلول حواء وآدم شو بيطلعوا؟ حرمة ورجل لو ما البنين توزعوا. ومرجك إذا كان الذهب من مقلعه، ما بتقدر بتحصد إذا ما بتزرعه. وعيسى المسيح منه وحيد بموضعه. عيسى المسيح منه وحيد بموضعه، وعيسى لكل من قال لله ارجعوا. عيسى المسيح نور الإله ومرجعه، ومشفوع ومحبس الخطب بأصبعه. وانتو يا اخواني المسيحية اسمعوا، يا بتقنعوا الزغلول يما بقنعوا. اللي بده المسيح وانتو يمشي معي، واللي بعت الام اكتفى يمشي معي. ما بين أمي وأم يا قلام اكتبي، وحطي حكم بين القلم والمكتبي. ما بين أمي وأم يا قلام اكتبي، وحطي حكم بين القلم والمكتبي. ويا أبو علي بشرح الأمور المصعبة، ما بفتكر إنك عن الواقع غبي. الأم الما إلها أم أو راعي أبي، تربى يتيم محقرة ومعذبة. ونحن عرفنا بعد خبرة وتجربة شو صار فينا من الأمم والأجنبي. الأم الما إلها. العذراء للبشر عطيت، صبي وإلا محمد عند أمه ما ربي، ولو ما تكون الأم هي المسكبة للورد للنفحة الزكية الطيبة، ما في مسيحي كان صلى للمسيح ولأمة الإسلام صلت على النبي. ترك لي محمد والمسيح على حدة، اترك لي محمد والمسيح على حدة، دين البلا دنيا صراخ بلا صدى. اترك لي محمد والمسيح على حدة، دين البلا دنيا صراخ بلا صدى. لك لو ما الأمي تخلع من المبتدى، لا أنبياء بين ولا الحادي حدا. لو ما الأمي تخلع من المبتدى، لا أنبياء بين ولا الحادي حدا. هالكون بدو ناس أبعد مدى، بدو ورد بدو زهر بدو ندى، بدو مراجل بوعل تلب الندى، بدو شباب تكون كيادة عدا. هالكون بدو ناس أبعد مدى، بدو ورد بدو زهر بدو ندى، بدو مراجل بوعلي تلب الندى، بدو شباب تكون كيادة عدا. عيسى اجا مش للخليفة للفدا، عيسى اجا مش للخليفة للفدا، وخلف محمد بنت وحدي للهدى. ولو للخليفة نتكل عاهدنا إن كان العوض بسلامتك ما في حدا. يا زين فكر تخلق من الشعر زين، نحنا بليلة من ليالي شهرزاد. موضوع كتر النسل مش قصة مزاج، ولا الجايزة بتكون للخلف وزاد. عيسى المسيح اللي افتدى دمه العباد، أعذب بيه لكن ما وقف على حياد. خلف حكم من عالخلايق تستفاد، أكتر ما للبيات بيفيدوا الولاد. وهيكي رسول الله، وهيكي رسول الله محمد للجهاد خلف بنت وحدي عليها الاعتماد، طلعت نقية من الخطية والفساد، أنقى من الزهرة بأيام العياد. وين ضلك خلف وعب الدنيا تصير ريس على الأراضي بالبلاد. لك يا زغلول الأرامل مين هي؟ يا زغلول الأرامل مين هي؟ ما هي الأمهات بهالبرية. يا زغلول الأرامل مين هي؟ ما هي الأمهات بهالبرية، برئاستها مقامي ما بيصغر، لأنه فضلها عليك وعلي. يا زغلول الأرامل مين هي؟ ما هي الأمهات بهالبرية، برئاستها مقامي ما بيصغر، لأنه فضلها عليك وعلي. في غني. لك العمر جنة ربيع ومرج أخضر، العمر جنة ربيع ومرج أخضر، ما رح بيضل أخضر يا بنيي. استغل ظروفك واسهر واخمر قبل ما صبحك يصفي عشية. أنا شاعر مع الحلوين بسهر على لمسي على همسي طريقي. أنا شاعر مع الحلوين بسهر على همسي على لمسي طريقي، وإذا بغفى بنشوة ليل أحمر مبوعة غير على بعثة صبي. أنا شاعر مع الحلوين بسهر على همسي على لمسي طري، وإذا بغفى بنشوة ليل أحمر مبوعة غير على بعثة صبي. لك شو جابرني، شو جابرني مثل جبران أخسر ليالي على الحروف الأبجدية. شو جابرني مثل جبران أخسر ليالي على الحروف الأبجدية، وما دشر غير دفتر فوق دفتر وقلم ناشف وشمعة من طفية. لك قلت شو نرفزك لو زين كتر، قلت شو نرفزك لو زين كتر. الخليفة والنساء العاطفية، النساء حقلي وسيعة وزين بيدر ضروري تجمعوا الأغلال فيي. قلت شو نرفزك لو زين كتر الخليفة والنساء العاطفية، النساء حقلي وسيعة وزين بيدر ضروري تجمعوا الأغلال فيي. أنا ماشي حسب ما الشرع قرر إلي حق بمنى وليلى وعلي، خديجة وفاطمة وعبلة وبندر وحسب ما بتشتهي نفس الزكية. أنا ماشي حسب ما الشرع قرر إلي حق بمنى وليلى وعلي وخديجة وفاطمة وعبلة وبندر وحسب ما تشتهي نفس الزكية. وإذا حضرة جنابك مش ميسر، أنا ماشي حسب ما الشرع قرر إلي حق بمنى وليلى وعلي وخديجة وفاطمة وعبلة وبندر وحسب ما بتشتهي نفس الزكية. وإذا حضرة جنابك مش ميسر ولا يسوع وصى على الوصية، لك اكتفي وارضى بنصيبك يا معطر. قلت امشي على وصية مسيحك وأنا ماشي على وصية. أخونا أبو علي من غير حسيدي افتكر كتر النساء شغلي مفيد، تركنا وراح يبرم على العشاير تكل ما قوصي وقع طريقي. أخونا أبو علي من غير حسيدي افتكر كتر النساء شغلي مفيدي، تركنا وراح يبرم على العشاير تكل ما قوصي وقع طريقي. انتبه يا زين تا قلك شو صاير لأنه حل مشكلتك بإيدي. نصيحة خي ما عليها غباير ما بدي تكون أفكارك عنيدي. إذا شرعك سمح لك بالدواير تاخد 4 حسب العقيدي، وين انت تشتري علبة سجاير ما عندك فرد وفلوسك زهيدي. إذا شرعك سمح لك بالدواير تاخد 4. نفسك زهيدي. الشرع ما بيجبرك، الشرع ما بيجبرك تحمل خساير، ولا بيناسبك تخوت يا سيدي، وببيتك تجمع الأربع ضراير سميرة وفاطمة وعبلة وحميدة. اعمل مثلي أنا عاشر وساير، وربي أصحاب سمعتهم حميدة. اعمل مثلي أنا عاشر وساير، اعمل مثلي أنا عاشر وساير، وربي أصحاب سمعتهم حميدي، ولنطر لك عدرب الجهل ساير، وتبقى مثل منك عالحديدي. أنا زغلول عن أخصام طاير، ما عندي هموم ومشاكل عديدي. أنا مش مثلك ملبك وحاير، أنا بعرف كيف بغني قصيدي. أنا بجيب الأساور والحراير لأم الياس للزوجة الوحيدة. في عندي ولاد، في عندي رزق وولاد وعماير، وعن المليون ما بيقدر رصيد. أنا زغلول على الأقسام طير، أنا زغلول على الأقسام طاير، ما عندي هموم ومشاكل عديدة. أنا مش مثلك ملبك وحاير، أنا بعرف كيف بغني قصيدي. أنا بجيب الأساور والحراير لأم الياس للزوجة الوحيدة، وفي عندي رزق وولاد وعماير، وعن المليون ما بينزل رصيد. أوف أوف، وإذا بدك يضل الدهر جاي.